هذا راه تجي منا ومنا، راه تجي من تيارت، تجي من ولاية المسيلة، تجي من جلفة، تجي من أغواط، بس طبعا والمنطقة والماشية انخفضت. contact اليوم راهي 400، النخالة راه دي 200,000، 220، 230، كانت واحد الوقت 500,000، بصح الماشية انقرضت. لا تاعنا تبقى ما تنذبحش، لا كان دوك الخروفة تنذبح والنعجة الصغيرة تنذبح والكريفة الصغيرة تنذبح البقرة الصغيرة تنذبح، ما تبقاش. العلف على سنوات فارطة، اليوم راه العلف رخيص. الاسعار تاع العلف تروح من 350، 380، 400. العلف كاين اللي يبغي يزيد العلف الزين، يبغي يدوزي العلف باش يسمى الماشية تاعه يفوت يلحق 500. لا الاسعار راها مرتفعة، راها مرتفعة. لما قعدتش راها مرتفعة بزاف. حتى لوين؟ مرتفعة راها من الماشية هذه. الخروف البيضاء راها 5 ملايين، الخروف البيضاء ما تقنعش بها، ما تقنعكش، كيما نقولوا ماهيش. الحوليه هذه راها من 75 وطلع حتى ل 10 ملايين. الخروف الزين راه من 7 ملايين حتى ل 10 ملايين، والنعج الواد راه من 13 مليون حتى 20 مليون. سوام خيالية. العلف راه رخيص بالنسبة للعلف راه رخيص 350، 400، قال 20 الف زين تاع مقروس علف زين. الاسعار المرتفعة هذه بدات من وقت فات. اليوم النعجه par rapport الوقت فات ماهيش غالية، ماهيش. خاطر علاش؟ الناس المواله شراو الخروف، شراوها ب 6 ملايين وب 6 ملايين و500 باش يربوها، ولات نعجة. اليوم مصروف هو اللي خلاها باش طلعت وقت فات. اما اليوم بالنسبة للنعجه، النعجه راها واجدة، ماهيش.